بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وأرحب بكم مع برنامج الإسلام ببساطة، وفيه ثلاثة جوانب: الحديث عن الإسلام، الحديث عن القرآن، وعن الرسول صلى الله عليه وآله وسلم. انتهينا من الحديث عن الإسلام بأقسامه الثلاثة: الحديث عن الإيمان والأخلاق والأحكام أو الشريعة، ونحن الآن في الحديث عن القرآن، وما هو هذا القرآن وكيف تقسيم القرآن. ومن الضروري جدا لمن لم يحضر الحلقة الماضية، حلقة السلسلة والدوائر، أن يرجع إليها، لأن بدونها لن نفهم كيف هو ترتيب القرآن الكريم. الترتيب الظاهر أمامنا هو تقسيم القرآن إلى أجزاء وأحزاب وسور، لكن هذا ليس هو الترتيب الموضوعي للقرآن الكريم. وهناك كتب كتبت عن الترتيب الموضوعي للقرآن الكريم، وحتى بعض المصاحف بالألوان، لكن ليس هذا الذي أقصده أيضا، وإنما القرآن كتاب أقرب إلى ما نسميه كتب المعرفة. وكتب المعرفة كما ذكرت لكم، يعني الكتب في الدنيا كلها مقسمة إلى ثلاثة أنواع: أطفال، روايات وقصص، وكتب معرفة. فالقرآن أقرب إلى كتب المعرفة، لكن كتب المعرفة مقسمة إلى أبواب، وكل باب فيه فصول، وكتب المعرفة كل كتاب له موضوع. فإذا كان القرآن أقرب إلى كتب المعرفة، ما هو موضوعه وما هي أبوابه وما هي فصوله؟ وهذا الذي سنبدأ به الحديث الآن. وتذكروا أنه نعم هو أقرب إلى كتب المعرفة، لكنه مقسم بطريقة الدوائر وليس بطريقة السلسلة. الآن ما هو الموضوع الجذري الرئيسي الذي يدور حول القرآن؟ يعني مثلا نقول هذا كتاب تاريخ، هذا كتاب كيمياء، هذا كتاب علم نفس. ما هو هذا الكتاب؟ ما هو موضوع هذا الكتاب؟ يتكلم عن ماذا هذا الكتاب؟ موضوع القرآن الكريم هو الله سبحانه وتعالى، الله عز وجل، هذا هو موضوع القرآن الكريم. شوفوا بعض المصاحف تلقون ملونين كلمة الله باللون الأحمر، أو أحيانا تلقون كلمة الله، مش يعني دائما هم يلونون كلمتين، ما أعرف ليش يلونون الله والرب، فهذه لونها بالاحمر. انا افهم ان الله يلون بالاحمر على اساس ان الحديث عن الله، لكن ليش رب؟ يعني اذا لونا رب، لماذا لم نلون السميع والبصير والعليم؟ هذه اسماء الله الحسنى. فالان خلونا ناخذ هذه المسألة. تخيلوا لو لونا الاسماء الحسنى، ماذا سيحدث لهذا الكتاب؟ كل صفحة كم لون فيها، كم مرة حيذكر فيها هذا اللون؟ متخيلين كم التركيز على الله عز وجل؟ فإذا هذا المفهوم الرئيسي، أن القرآن كله حتى لما يتكلم عن أخلاق يتكلم عن الله، يتكلم عن أحكام يتكلم عن الله عز وجل، يتكلم عن قصة يعود إلى الله عز وجل، الحديث كله عن الله عز وجل. أنا ذكرت لكم في أهداف الإيمان، هدف الإيمان أن نعرف الله ونوحده ونعبده ونتقرب إليه فتطمئن القلوب به. هذه هي الأهداف التي من وراء الإيمان. الآن إذا فهمنا ما هو الموضوع الرئيسي للقرآن، هو الحديث عن الله عز وجل، وذلك تذكروا هذا في كل ما سنتحدث عنه، التركيز على الموضوع الجذري وهو الله سبحانه وتعالى. ثم مقسم القرآن إلى 7 أبواب. إذن الموضوع هو الله عز وجل. ما هي الأبواب؟ 7 أبواب. نبدأ بالحديث عن الباب الأول. الباب الأول هو الله عز وجل، هذا الباب الرئيسي الذي أيضا نجده في كل مكان على طريقة الدوائر وليس طريقة السلسلة. إذن هو لا يمسك موضوع الله وينتهي منه، هو بث هذا الموضوع في كل مكان، يؤكد عليه ويفصل فيه ويزيد فيه في كل مرة على طريقة السلسلة، من بداية اقرأ إلى آخر سورة وآخر آية نزلت في القرآن. دائما الحديث عن الله عز وجل، القضية المركزية في القرآن الكريم. ما هي الأبواب، ما هي الفصول تحت هذا الباب العظيم الذي هو الله عز وجل؟ تحت هذا الباب 4 فصول رئيسية. تحت باب الله عز وجل 4 فصول رئيسية. الفصل الأول الرئيسي جدا: من هو الله؟ من هو الله عز وجل؟ وهنا يأتي التعريف بالله عز وجل من خلال تعريف الناس بأسمائه الحسنى وصفاته العلى. الأسماء والصفات. الآن روحوا لآيات الأحكام، آيات لها أحكام الطلاق، أي أحكام.
ستجدون ان دائما يربطها بالاسماء الحسنى، وهو السميع البصير وهو العليم الحكيم، دائما مربوطة بالاسماء الحسنى. فدائما هو رابط كل شيء بالحديث عن الله سبحانه وتعالى. يعرف الناس بربهم، من هو الله عز وجل. تعريف الناس بربهم يتم من خلال كما ذكرت الاسماء الحسنى والصفات العلى، احيانا على شكل اسماء واحيانا على شكل صفات. الله سبحانه وتعالى مثلا يقول ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين، هذه صفة، هذا ليست اسما. الله سبحانه وتعالى ما نسميه الماكر، حاشاه، وان كان هو يمكر بهم كمقابل لمكرهم. فاذا نرجع لهذه المسألة. القرآن الفصل الاول منه يحدثنا عن الله عز وجل، من هو الله سبحانه وتعالى، ما هي اسماءه، ما هي صفاته، ما هي قدراته. وهذه المسألة تتم من خلال التعرف على الاسماء الحسنى، وهي في كل مكان، في كل مكان من القرآن الكريم. من الآيات الأولى اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان منه، هو يعرفهم من هو وما هي قدراته سبحانه، فيعرف الله من خلال أسمائه وصفاته وقدراته. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، هو الذي علم، هو الذي خلق، الآن الآيات المركزية البداية، من هو الله؟ هو الرب، هو الخالق، هو المعلم الذي علمنا، هو الذي خلق القلم. الله الله، كلها في آيات قليلة. اقرأ باسم ربك، من هذا؟ رب الذي خلق الإنسان، هو الذي خلق الإنسان، ويعرفنا من هو بشكل بسيط، بعدين مرة ثانية يعرفنا بشكل أعمق وأعمق وأعمق، وتستمر الدائرة هذه تتكرر إلى آخر آية في القرآن الكريم. اليوم أكملت لكم دينكم، هو الذي أكمل الدين، وأتممت عليكم نعمتي، هو الذي أعطانا النعمة، ورضيت لكم الإسلام دينا، هو الذي رضي، هو الذي اختار، هو الذي أعطانا المنهج، الله عز وجل. طيب، إذن هذا هو الفصل الأول. الفصل الثاني آثار قدرة الله وأسمائه الحسنى، الآثار لهذا الإيمان. هذه الآثار باختصار خلونا نفهمها من جانب عقائدي كما درسونا أساتذتنا الكرام، والكلام هذا مفصل في كتابي الأول، أول كتاب أصدرته مختصر العقيدة الإسلامية، هذا كلام سنة 76، وأشرف عليه شيخي العظيم رحمه الله عمر الأشقر واعتمده. أن أي اسم من الأسماء الحسنى فيه 3 معاني، هذه آثار الأسماء الحسنى. الأمر الأول أنه اسم يعني ممكن نناديه به. الأمر الثاني أن الاسم له معنى، ما عدا الاسم الأعظم عشان بعد الناس تلف وتدور وتدرسها كذا، الاسم الأعظم هو الله، هذا هو الاسم الأعظم. بعض الناس قالوا اسم مركب، الله لا اله الا هو الحنان المنان الكذا، هذه كلها ما عليها دليل كل الادله تشير الى ان الاسم الاعظم الذي ترجع له كل الاسماء الحسنى وكل الصفات هو الله. الان كل الاسماء لها معاني، هل الله له معنى؟ هذا الاسم هل له معنى؟ بعض العلماء قالوا نعم، معناه الاله الواحد، بس ايضا هذه مساله مختلف عليها، لكن هو اسمه الله، وهذا الاسم فريد. هذا الاسم فريد ليش؟ لأن كل اسم تجد له جمع، سميع سامعون مثلا، أو تجد له مثنى سميع وسامعة، لكن الله ليس له مثنى، ليس له جمع، ليس له تأنيث، كلمة فريدة ليس لها جمع ولا مثنى ولا تأنيث، عجيب هذا الاسم. فهذا اسم الله الأعظم. الآن بقية الأسماء كل اسم له معنى، سميع يسمع، بصير يبصر، فإذا كل الأسماء لها معاني. والأمر الآخر في قضية الأسماء الحسنى أن هي اسم وله معنى ولها آثار حقيقية هذه المعاني. يعني مثلا ممكن واحد اسمه كريم، طبعا كلمة كريم معروف معناها الكرم، لكن ممكن يكون واحد اسمه كريم وهو بخيل، إلا الله سبحانه وتعالى لما نقول عنه الكريم، اسمه الكريم معناها أنه ذو كرم، وآثارها أنه يتكرم على عباده. إذا تذكروا 3 أشياء: أن كل اسم له معنى وله آثار في أرض الواقع.
وعلى فكرة أحسن طريقة نعرف فيها معاني الأسماء الحسنى، يعني في شروحات الأسماء الحسنى قديمة وحديثة وفي ألبومات، أنا لي ألبوم اسمه الأسماء الحسنى، شرح الأسماء الحسنى اسم بالتفصيل. لكن من الطرق الفعالة لمعرفة الأسماء الحسنى طريقة لطيفة جربوها. كل آية تختم بأسماء حسنى تأملوا فيها، أي آية تختم بأسماء حسنى سواء اسم أو اسمين تأملوا في هذه الاسمين، تأملوا فيها علاقة الاسم بالآية. يعني الله سبحانه وتعالى لما يقول وهو السميع، هو قاعد ينبه أن هذه الآية مرتبطة باسم الله السميع، وأن الله يسمع والبصير يبصر والعليم يعلم. فلما يقول الشهيد غير لما يقول العليم، غير لما يقول السميع. إذن عشان نفهم آثار الأسماء الحسنى عملية جدا بسيطة، خلينا نرجع بالعكس. يعني خذوا الآية وابدأوا بنهايتها بالأسماء الحسنى، خذوا المثال من الآية، هذا مثال على أن الله سميع، مثال على أن الله بصير، على الله عليم حكيم. تأملوا بهذه الطريقة، صدقوني ستجدوا للقرآن اللذة مختلفة، وستجدوا معاني تتدفق عليكم في فهم الأسماء. والله يعني لو كنت أعرف هذه الطريقة قبل أن أعمل شرح الأسماء الحسنى في ألبوم ما عملتها بهذا الألبوم، وإنما كنت عملتها بطريقة ثانية. وهناك طرق أخرى أحدثكم عنها إن شاء الله في الحلقة القادمة، وسأحدثكم أيضا في الحلقة القادمة عن فصلين آخرين ما زلنا تحت الباب الأول، الله عز وجل. إذن الفصل الأول في هذا الباب باب الله، من هو الله، والفصل الثاني آثار أسماء الله الحسنى. الفصل الثالث والرابع ومزيد من هذه المعاني في الحلقة القادمة بإذن الله. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله.